عن العيد يقول نزار قباني وكأنه يتكلم عن حاضرنا: يا عيد عذرا فأهل الحي قد راحوا، واستوطن الأرض أغراب وأشباح. يا عيد ماتت أزاهير الربا كمدا، وأوصد الباب ما للباب مفتاح. أين المراجيح في ساحات حارتنا، وضجت العيد والتكبير صداح. الله أكبر تعلو كل مئذنة، وغمرة الحب للعينين تجتاح. أين الطقوس التي كنا نمارسها، يا روعة العيد والحناء فواح. وكلنا نصنع الحلوى بلا ملل، وفرن منزلنا في الليل مصباح. وبيت والدنا بالحب يجمعنا، ووجه والدتي في العيد والضاح. أين الذين تراب الأرض يعشقهم، حيثما حطت الأقدام أفراح. أين الذين إذا ما الدهر آلمنا، نبكي على صدرهم نغفو ونرتاح. هل تذكرون صلاة العيد تؤنسنا، وبعضهم نائم والبعض لماح. وبعدها يذهب الإخوان وجهتهم، نحو المقابر زوارا وما ناحوا. لكن أفئدة بالحزن مظلمة، وأدمع العين بالأسرار قد باحوا. كنا نخطط للأطفال حلمهم، ونبذل الجهدهم للمجد أرواح. تآمر الغرب والأعراب واجتمعوا، فالكل في مركب رأس وملاح. وأين أسيافنا والجيش عنترة، وأين حاتمنا، هل كلهم راحوا؟ يا عيد عذرا فلن نعطيك فرحتنا، ما دام عمت بلاد الشام أتراح. نزار قباني بصوت مستر رجب عبد العال. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.